كلهم يلعبوا. خلاص افتحي افتحي جولة وتعي نحكي له. سلام. بدون عيد، خلينا نحكي. احكينا على مستقبلك، وين باش تعمل العرس، وين باش تعمل الزواج. احكي. ضحى، أنا أي شيء بحياتي بسويه بالبساطة قد ما كانت، لكن الشيء الوحيد اللي مستعد وراح أستعد إني أدفع لحتى يطلع بالصورة الصحيحة وأقوى صورة هو عرسي. فإن شاء الله راح أسويه بطريقة. مش بالضرورة معناها تعمل حاجة حتى، أعمل في مقدورك الحاجة اللي تحس أنت انبسطت فيها. أكيد أنا راح انبسط بهذا الشيء، ولما أشوفها هي مبسوطة ومكانة حلوة وهاي الأمور، عرفتي؟ ف إن شاء الله راح أسوي عرس حلو وتجي ها ضحى. تجيب هيفا وهبي تغني. شوي. هيفا وهبي إذا إجت بدأت تغطي على الكل يا أخي. لساتها بنوثتها يا ضحى. يا ويل. شوفي الواحد يحكي الصراحة يعني. مشكلة أنا حاسة عليك شو باش يصير فيك بعدين يا ودي. سايب عليك، سايب عليكم مشاكل، تجيبوا المشاكل لرواحكم وبعد تقولوا البنات يحبوا المشاكل، تجيبوا المشكلة لروحك وبعد جاب العيد. ضحى كم كلفك زواجك؟ نلعبوا فقرة أسئلة. يلا. نسألك أنا أسئلة باهي. طيب يلا. يلا جماعة نلعب فقرة أسئلة مع وائل. هل في ذكريات تجعلك تبكي؟ كان في. هلا ما في. شنو تحس لي بحذاك يا وائل؟ شو؟ الصوت اللي بحذاك شنو؟ الشباب يا حمو انت الصوت. ايه عفوا تفضل. باش تجاوب بصراحة وائل. والله عم جاوب صراحة قسم بالله. يعني تجاوب بصراحة الأسئلة اللي سألت. باهي. ما هو الشيء.